خوتي خواتاتي السلام عليكم كاع المتتبعين والمتتبعات اللي متابعيني في لاشين ديالي. الوغ سيت فوا رجعت لكم فيديو جديد في مدينه سلا العتيقه. دونك جينا لكم اونكور فوا بلاصه الامتحان باش نوريكم كومون سا سباس. الوغ كوم vous êtes en train de regarder là, donc كنرجعوا لا فواتور بشويه بشويه ايتاب بار ايتاب لور. دونك كيف قلت لكم لوطخ فوا ديما نرجع لكم على لومبرياج وما تزربوش، وديما 20 سنتيم بين تطوال اوتوموبيل. حاولوا ما تزربوش وبقاو بشويه اي برونو فوتر طون. دونك ما تابعكم والو اون فوا تزربوا هذاك اللي يكون حاضيك، دونك غادي يكونوا 3 حتى ل 4 حتى ل 5. دونك اون سي جامي يقد يهبط لك في اي لحظه. دونك سي بور سا خذ الوقت ديالك الكافي حتى كتوصل للبلاصه اللي فيها الصباغه. دونك ديما البلاصه اللي كتوصل لها كيكونوا مشيرين ليها اما بصباغه بلون صفر او لون احمر او لوحه. دونك نتوما على دونك قبل ما نطلعوا في لا فواتور غادي تشوفوا ديريكتومون فين تقدروا ترجعوا. الوغ par la suite une fois غادي ترجعوا، دونك كوم جي دي لوطخ فوا غادي تهبطوا السينيال ديريكتومون وغادي تقلبوا الروايد وغادي تدخلوا بشويه بشويه. دونك غادي يكون عندكم دي فلاش باغ تيغ غادي تبقاو متابعينهم حتى كتوصلوا للخط المتصل وكتوقفوا كتماركاو ستوب. واي حاجه حاطين لكم فلارد لي باغيال العلامات وهذوك حاولوا تحترموهم وبشويه. دونك نهار الامتحان كيف قلت لكم عندكم فرصه مره واحده. الوغ عندكم قف، دونك غادي تماركو قف ديالكم وغادي تخرجوا الطوموبيل شويه. اون فوا الطوموبيل اللي تخرج على الباريال غادي تعوج ديما على يدك اليسار، دونك غتدخل كلشي. وديما رجليكم على لومبرياج، الاكسيراتور ما كان يوتيليزيو كاع نهار الامتحان باش الطوموبيل ما تهربش بك. الوغ كيف شفتوا دابا كاين دي فلاش باغ تيغ في الارض، غتبقاو متابعينهم متصلين معاهم. وديك باغ لا سويت غادي تشوفوا دونك الدري داك السيد اللي يكون مقابلكم يقول لكم الا كراج غادي تدخلوا باش رقم 1 ولا رقم 2 ولا رقم 3. انت دو لوان غادي تاخذ العبار ديالك. دونك دايرين لكم علامه ها هي بالاحمر. شوف لا فواتور اللي كدوزو نتوما فيها باش داير لكم العلامه. دونك لي جون اللي كيدوزو البيرمي راه عارفين كتكون واحد العلامه في الطوموبيل اللي كيحترموها انه باش يقدروا يدخلوا للكراج. والناس اللي ما عندهم كاع فكره كومون سا سباس، فوالا هيا لو مومون باش تفهموا نتوما كومون سا سباس، باش الناس تمشيو دوزو ان شاء الله وتبداو تعلموا السياقه. تكون عندكم واحد اون ايدي، واحد الفكره كومون سا سباس. كتكون ديما واحد العلامه في الطوموبيل كيتشد بها العبار ديالك. الوغ با لا سويت كتدخل كيكون واحد الباغيال دوفون لا فواتور قدام الطوموبيله، هذيك هي بوين لاكس فين خصك تجيب الطوموبيله ديريكتومون. الوغ اون فوا كتوصل تما كتسنى السينيال اونكور اون فوا ديال هذاك السيد اللي شاد ديك البلاصه وكتعاود دير مارش اريير. دونك بشويه بشويه برونو فوتر طون حتى كتخرجوا من الكراج وكتعاود عاوتاني تهبط السينيال وكتقلبوا كلشي اللي يديكم اليسار باش كترجع عاوتاني الرويده كيف ما كتشوفوا في لا فيديو حتى التطوار. اونكور اون فوا كتبدل فوالا عاوتاني ا فوتر دوات وكتسنى السينيال كم دابيتود وكتمشى. الوغ عشان اللي تشوفوا لا كنتو كتشوفوا لا فيديو مزيان يبان لكم عاوتاني دي فلاش في الارض خصكم تبقاو تابعينهم حتى كتوصلوا عاوتاني. دونك لا دخلتوا في الرقم 1 خصكم تستاسيونوا في رقم 1، دخلتوا في رقم 2 خصكم تستاسيونوا في رقم 2، دخلتوا في رقم 3 كتستاسيونوا في رقم 3. الوغ الدري غادي يدخل في رقم 3. الوغ حنا دابا في رقم 3. ديما عاوتاني نوريكم كاين واحد الطرف ديال السكوتش كنكونوا مسيرين ليه، واحد مشير ليه بسكوتش او بعلامه كتكون في الطوموبيل تما فين خصكم تشوفوها باش تطبقوا على قاعده. الوغ هنا كتعاود تقلب كلشي كترجع عاوتاني للور وكتشوف المرايه اللي عندك في الطوموبيل لي دو باغيال. اون فوا كتغطي الاول كتسنى عاوتاني تغطي الثاني بشويه. اون فوا كتغطي كتعاود تقلب كلشي و تو ريست. دونك ما كتبدل كاع وكتبدل كتبقى ديما في مارش اريير كتعاود ترجع للور بشويه بشويه. مي سيت فوا نوريكم كومون سا سباس. الوغ شوفوا الدري لي فريمون تري كونسونطري. اتونسيون هو كياخذ الوقت ديالو كامل. دونك اونتي ستريس، دونك ما تستريساش لو بون تكون كدوزو البيرمي. دونك شنو كتعلموا دونك بشويه بشويه بشويه. كيف ما قلت لكم السياقه كتعتمد على العقل ما كتعتمد كاع على السرعه. وديما رجليا على لومبريال. دونك ديما الاكسيراتور حيدوه من بالكم في يوم الامتحان حتى الطوموبيل غادي تقد تزرب غتوليو نتوما فوتيف. الوغ هنا كيف قلت لكم كتشوفوا المرايه عندكم في الطوموبيل كترجعوا بتيت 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 بتيت. Voilà, exactement. Alors vous allez voir. Ah ouais, donc voilà, stationnage دار ستاسيونات الدري مزيان. دونك هنايا الا بغيتو تخرجوا دونك تقدروا تخرجوا. بغيتو ديروا دومي تور، اون فوا كديروا دومي تور كتلقاو واحد الكروات عندكم في الارض
كتوصلوا حتى ليهم حتى لحداهم هما كما كتشوفوا معنا في الفيديو كتعاود تقلب عاوتاني الروائد كلشي اللي من وكتبقى ديما توجور او مارش اريير attention كترجع encore une fois marche arrière وكتقلب وكتخرج directement alors vous allez voir alors الدري vraiment elle est très concentré اكزاكتومون نتوما كتشوفوا لا فيديو الرويضه كتحاول توصل للتطوار كيف قلت لكم كسيراتور ما تهز كاع رجليك تزرب على لومبريات حتى تطلع في التطوار اون فوا تطلع في التطوار دونك ديريكتومون ديال هكاك دونك ايفيتي سي فو بلي سا كتسناو السينيال اي ناك لا سويت كتكونوا مريتوا هذه المرحله بنجاح الوغ كيف ما شاهدتوا معنا هادو من المراحل اللي كنتبعوا يوم الامتحان والمراحل اللي كيعلموكم في السياقه والتعليم دونك هاد المراحل ادوزو مع لي مونيتور اللي يعلموكم السياقه او بار لا سويت لو طون كو غادي تسالي وغادي يطلعكم ديما بلاصه الامتحان باش تشوفوا كومون سا سباس اي تو دونك حنا حاولنا في هاد لا فيديو نقربوكم البلاصه ديال الامتحان المراحل اللي كندوزو كوم نوتر فيديو دونك ريستي افيك نو سبسكرايب s'il vous plaît partagez le maximum avec vos amis vos frères et tout et n'oubliez pas donc la prochaine vidéo ان شاء الله نزيدو نقربوكم encore une fois على السياقه والتعليم القانون ديال السير etc donc de la merci encore une fois pour votre attention et à très vite.